شوفي جبدي لي وحده خير. عيات مسكينه، بداو يطلعوا خير من بعد. هما في ال live يديروا لي des captures. السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ J'espère que vous allez bien. اهلا وسهلا البنات، واش راكم؟ كي راكم les filles؟ هيا بارطاجوا لي اليوم ال live تشوفوا. اليوم بغيت نجيب لكم des modèles اللي وصاوني على les manteaux. السلام عليكم حبيبتي. وعليكم الف سلام ساره دالين، كي راكي حبيبتي؟ ان شاء الله تكوني بخير. البنات وين راكم بعد غياب طويل واشتياق كبير لكم؟ تحياتي لكم، تحياتي ل 58 ولاية داخل وخارج الوطن. سلام، واش راكي من لوكا؟ الحمد لله. عبدو دوحة، عبد الدوحة. البنات تساؤلاتكم على المنطوات وعلى الجيليات اللي وصيتوني عليهم البنات، هاملو رانا ولينا لكم ب les modèles جدد من قلب تركيا العزيزة. البنات اين انتن؟ راكم قايلين وقيله مع الحمان، وحنا رانا هنايا في الشتاء، جبنا جونفي يجري. سلام اسماء، كي راكي؟ راني غاية سونارو، الحمد لله. ايا البنات بارطاجوا لي اليوم ال live، كاين des modèles شابين غادي تبدا لكم توري لكم les modèles. جبدي لي اللي وريتي اللي غير هكا نوري لهم à peu près اللي جبدناهم. وفاطمة الو، نبدو على بركة الله. وفاطمة وفاطمة وفاطمة، نبداو على بركة الله. شوفوا اول موديل اللي عجبني صراحة وهبني style اللي خدموه. شوفوا ب les strass. Le prix s'il vous plaît، مازال ما درنا حتى prix حبيبتي، رانا عادة في ال magasin. شوفوا les modèles جدد تاع هذا العام اللي خدموهم. Est-ce que راه يبان لكم غاية bien؟ انا ما رانيش لابستهم، كي نلبسهم حوايجك top ديما. ديت عليك بيجاما. شكرا حبيبتي سونارو، ربي يخليكم بصحتك، تلبسيها بالصحة. وفطم و normalement واه علاه واه صح. شوفي راني live من بعد نعاود لك. الشباب الله يبارك. شكرا زوزو. صاي صاي راني زيدي جبدي لهم هذاك الجيلي. شباب الله يبارك. شكرا يا درا، عجبوكم les manteaux؟ بدينا احنا البدعيات صاي دخلناهم. اي اختي دخلوا les manteaux. شوفوا البنات، هذا في الطويل، هذاك جاي قصير وجاي فيه هذيك ال style تاع جلد اللفعه كما راكم تشوفوا، وهذا جاي simple شوية استخاص. شوفوا كما راكم تشوفوا la fourrure تاعه في l'original. تعرفوني بلي toujours نحوس ونسهر على الحاجة la qualité. شوفوا هذا صراحة هبني، هذا cute كما يقولوا. شوفوا هذا le gilet يجي mini gilet، شوفوا كي شباب هكا باش شوفوا البنات، شوفوا كيفاش جاي. وشوفوا هذا le gilet تاعو كما راكم تشوفوا. شوفوا هذا تاني صراحة بصح حاجة في la qualité الشابة. شابين قالت لك شابين. واه هذا vrai شباب، هذا فيه هذه la couleur وفيه هذه la couleur، راكم تسمعوا. هضر لهم قول لهم l'original، راك تعرف حاجة. قال لك عربي شوي شوي. بس هاي اللي قلت لي هاي الفرو. Yani kürk orijinal durumu. Orijinal orijinal, o yüzden fiyatlar böyle. سلام لوكا، سلام. güzel، وحده قالت لي güzel، راكي تعرفي güzel اختي. هادو انا bon، هادو صراحة هما اللي هبلوني وعجبوني، شابين. ربي يعاونك على المجهودات اللي راكي ديريهم. شكرا زوزو، ربي يخليك. شوفوا هذا، شوفوا هذا تاني جاي في القصير. اللي وريته لكم جاي شوية طويل، وهذا جاي في القصير. هذا style الشباب وعجبني. كون ما عجبنيش ما نديرش معاكم، ما نشارككمش بهذا ال live. شوفوا اللي سقسيتوني قلتوا لي اسماء les manteaux، les manteaux، هامالو les manteaux، دركا رانا معاهم. مازال كاين les modèles، كاين هكا تاني. شوفوا هذا جاي كيما الاخر، لا؟ Farklı bir. Hem fiyat olarak hem. كما راكم تشوفوا من قلب تركيا البنات. اللي يعجبها الموديل دير capture باش اي حاجه. صاي نوري لهم هادو اللي يعجبوني. غادي نوري لكم des gilets يجو خفاف تلبسوهم مع كلاسيك، مع جين، مع يعني sortie، مع هادوك اللي يجو اللي ورا جبدتهم لي هي قبيله. عجبوني ثاني هادو les gilets. شوفوا هادي، شوفوا هادي، شوفوا كيجي شباب. هذا gilet، شوفوا يجي كاع. عايشة اش ام دي، ربي يخليك عمري، الله يحفظك. عجبوني وانتي تاني تعجبيني، ربي يخليك زوزو، ربي يخليك. زيدي جبدي لي هذوك الشابين هذاك اللي جبدتهم كاع. Bunların manken resimleri de var istersen. شو قال لك مانكم؟ معليش ولا بلا مانكا عليا. قالت لك شوفي لي واحد simple. شوفوا هذا يجي مشبك شباب بزاف. شوفوا يجي مشبك. دوري لهم تشوفي راني مدرقه. شوف يجي مشبك الشبيكه. Çok güzel model göstereyim. Şöyle geçeyim. جيبي لنا المقاسات الكبير في الجيلي، سلعه طوب. شكرا ام مصطفى، ربي يخليك. شوفوا الجيلي، شوفوا هذا الجيلي، هذا يجي كشغل. شوف ذوقك يهبل السوم كاع يهبلو. شكرا حبيبتي امور محمد، ربي يخليك عمري. اسماء ما نشكوش في ذوقك سيدة نفسي، ربي يخليك حبيبتي. ها تعرفوني كما نبغي لعمري نبغي ليكم، يعني نتوما الوجه تاعي، نتوما مرآتي. شوفوا لنا اليوم بديت لكم باول live مع les manteaux اللي صراحة اللي هبلتوني عليهم، قلتوا لي اسماء les manteaux les manteaux. بغيت نبدا نشوف les manteaux. كما راكم تعرفوا فصل الشتاء على الابواب، يعني كاع نبغوا حاجة جديدة، حاجة nouvelle، يعني نحسوا باللي جبنا المشتى. هادو les gilets يجو هكا خفاف تلبسوهم. علي يوسف عقلي هادو طبايعي وصوالحي. على بالي بلي طبايعك وصوالحك، تعرفيني انا شنو نجيب. شوفوا هادو les gilets، هادو شابين. شوفوا هذا تاني، هذا جاي manches، جاي هكا. كاين اللي ما تبغيش، شوفوا كي جاي شباب. شوف هذا شباب، هذا انا هذا صراحة قتلني. يا درا علي يوسف، يا درا هذا كي جاك. هذا سيليما. هادو يبداو المقاسات من 44 حتى ل 50، هيك مو هيك؟ هذا لا 44 50 durumu. Evet, ha? Evet. 44 50. من 44 حتى من 50. هادو كاع يبداو من 44 لل 50، يعني شابين يهبلوا. علي يوسف عقلي. هذا 50. عيونك اللي يهبلوا حبيبتي. شوفي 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 علي يوسف، شوفي القلاش، شتي القلاش تاعك، سقايطك علي يوسف، سقايطك سقايطك. قالت لك جيبي لي veste 50، جيبي لي وتهلاي حبيبتي. دوك ندير مجهودي يعني كاع نلبي لكم الطلبات تاعكم، نلبي كاع يعني للصغار للكبار، انا بشوية بشوية والقدام. ما شاء الله تبارك الرحمن. شكرا حبيبتي. هادو les vestes عجبوني اللي وريتهم لكم، موديلات جديدة يعني كما راكم تشوفوا. القلاش والحقره علي يوسف، عقلي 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 عقله. هيا البنات، ان شاء الله يكون ال live تاع اليوم عجبكم، مع موديلات تاع بوتيك ملاك، موديلات les manteaux les gilets. جيبينا costume. oui حبيبتي الغالية، كي راكي ملاك والعالمية، توحشناك، راني في شحال ما جيتش لعندك. ميرال ميرال مرحبا بك على العين والراس. ان شاء الله موديلات جديدة عن قريب تتوفر. les موديلات تاع بدعيات تاع باغبي راهم على الابواب، يعني راهم غدوه باذن الله، اللي وريتهم لكم وحطيتهم لكم في story. les modèles تاع الفراشة les papillons اللي سقسيتوني عليهم، غادي ان شاء الله غدوه يكونوا في المحل. اللي بغات دير حجز ولا دير طلبية، الكمية محدودة. مرحبا بكم، منورة الزينة من اسطنبول، نور بوجودك حبيبتي. المهم البنات مازال كاين live، تابعوني مع موديلات اخرى. bisous bye bye، نحبكم.